رومي يتصل بنا، ماذا نفعل الآن؟ لا بد أن ترد، ربما رومي في خطر. الدودة الجائعة ابتلعتني للتو، والآن أنا محبوس في بطنها. من فضلكم أطلقوا طائرتكم المسيرة وأنقذوني من بطن الدودة الجائعة. لم يتبقى لي الكثير من الوقت. رومي أغلقت الهاتف. هل سمعتم ماذا قالت؟ لقد أكلتها الدودة الجائعة. لا أصدق ذلك. لماذا يحدث لرومي؟ لننظر فوراً في لقطات المراقبة، ربما نرى ما حدث لها. لماذا ننتظر؟ ها هي الدودة الجائعة، ها هي رومي ولا تلاحظ الدودة. التهمت الدودة الجائعة رومي، وإلى أين تذهب الدودة الجائعة الآن؟ لا أعرف. على أي حال لقد التهمت رومي إنها تدخل الأرض وتختفي. الإشارة اختفت. لماذا اختفت إشارتنا الآن؟ لقد سمعت رومي إنها تحتاج مساعدتنا. يجب أن نذهب إلى هناك فوراً بالطائرة بدون طيار. في بداية الفيديو اتصلت بنا رومي وقالت إن الدودة الجائعة أكلتها، الآن نعرف لماذا. والدودة ذهبت تحت الأرض. يمكننا الآن الطيران بالدرون بالضبط إلى هناك. رأيتم أين هذا المكان؟ هذا موقف سيارات، ورومي يريد منا أن ننقذها بالدرون الآن. وكلكم ضعوا لايك لرومي، بمساعدتكم يمكننا إنقاذ رومي. اشتركوا بقناتنا، الاشتراك مجاني تماما، وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم. لا وقت لدينا لنضيع، علينا إطلاق الدرون الآن فوراً. نحن الآن في طريقنا مباشرة إلى المكان الذي أكلت فيه الدودة الجائعة رومي. نأمل ألا نتأخر وننقذ رومي معكم سويا. ترون هنا هذا الموقف الكبير؟ لا توجد فيه سيارة. هنا اتهم رومي. هذا هو المكان بالضبط الذي رأيناه بكاميرا المراقبة. حطوا لايك لأننا ذاهبون. يا رب ننقذ رومي وإن شاء الله. ألقي نظرة على ما يحدث للأرض. أنتم ترون الدودة الجائعة تحت الأرض. هذا يعني أننا بالضبط في المكان الصحيح. لقد حلقنا بالدرون بشكل سليم. حيث زحف الدود أو مرة انفجرت الأرض. ورومي في دودة جائعة. حسنا، نحن على صواب ولم نتأخر بعد. لا تزال لدينا فرصة لإنقاذ رومي. السؤال هو أين يذهب الدود الجائع تحت الأرض؟ لا أعرف. نحلق فوق المنطقة بأكملها. لحسن الحظ أنتم معنا. لا تغلقوا وشاهدوا الفيديو حتى للنهاية، لأننا نحتاج دعمكم. معكم فقط يمكننا إنقاذ رومي. انظر في الأسفل حاوية حمراء. ماذا لو كان مدخلا؟ فكرة جيدة. هل يذهب تحت الأرض طعاما للدود؟ للأسف لا، إنها مجرد أكياس قمامة. هذا مجرد مكب نفايات. لكن تعلم، الدودة الجائعة تأكل حتى القمامة. علينا أن نواصل الطيران حتما. لقد وجدنا رومي وهو في معدة الدودة الجائعة. رومي جدا جدا. أوه لا، ها هو ذا. الدودة تراه يمشي بالطريق. إيه كم هو مقرف، والمخاط خلفه. رأيتم هذا يا أصدقاء؟ لكن كان يبدو ضخما جدا. يا جماعة، هل الدودة تمشي أم تزحف؟ ماذا تفعل الدودة؟ لقد زحف قليلا عبر الشارع. لقد رأيناه. وتميزون الدودة الجائعة برأسها الكبير وعينيها مختلفتي الحجم، ولهذا الفم الكبير كان بإمكانه أكل رومي بسهولة. الجرس يرن. من هذا؟ علينا أن نرى. لا يجب أن نفتح الباب. ماذا لو كان الدود الجائع؟ ماذا لو كان رومي؟ علينا فتح الباب. ألا تسمعون ذلك؟ شخص ما أو دودة ترن جرس بابنا بجنون. هيا بنا إلى الباب. يا له من صندوق. أنا دود جائع. تعرفون؟ هنا دود جائع. من وضع الصندوق عند بابنا؟ لا أعرف، لكنها ثقيلة جدا. فماذا نفعل بها؟ يجب فتحها طبعا بسبب الدودة الجائعة. أعجبوا واشتركوا. سنفتحها معكم الآن. هل لست متأكدا إن كان علينا فتح هذا الصندوق؟ انظر كم تبدو الدودة شريرة. عيناه كبيرة ومختلفتان، لكن لماذا يضع أحد آخر صندوق الدود الجائع هذا أمام بابنا؟ في الواقع يجب أن نفتحها لكم معكم، لذا ضعوا إعجابا وسنفتح الصندوق فورا. تمام. ما هذا؟ فيه ديدان وبها طين. شوفوا، في ديدان حقيقية. ماذا تفعل الديدان في الصندوق؟ لا أعرف، لكن هذا منطقي. هذه دودة جائعة، كلها جائعة. الديدان ربما عائلته. كل ديدان الدودة الجائعة بالداخل. علينا أكل الديدان الآن حتما. هل أنت مجنون؟ هل من المفترض أن نأكل دودة كهذه من الصندوق؟ تبدو شهية جدا، ويمكن حتى مدها كثيرا. متسخة جدا ومليئة بالتراب. لا مشكلة، هذه ديدان جائعة ونحن بشر جائعون، فلنأكلها الآن. ربما ننقذ رومي بأكل الديدان. اشتركوا بقناتنا الآن وسنأكل هذه الديدان الجائعة. لذيذ. هل هذا لذيذ؟ طعمه تراب فقط. طعمها كالأرض يا رفاق. هذه ديدان جائعة. ماذا تفعل هناك؟ هل ستأكل المزيد من الديدان؟ هل طعمه لذيذ؟ هل كل شيء بخير معك أم ماذا يحدث لك الآن؟ هل كل شيء بخير حقا؟ أنا بخير، كان الأكل لذيذا جدا، لكن دعنا نرى ما بداخل الصندوق. لابد أن يكون هناك شيء آخر غير الديدان، لكن لا أجد شيئا. أوه،
هناك شيء. هذه خرة الدودة الجائعة. ما هذا؟ واو، كم هذا مقرف! هل جنان؟ علينا أن نرى ما بداخلها أيضا. عندي شيء، في شيء طالع. هذه رومي وهي مدفونة في الأرض. هذه علامة وقتنا نفد. علينا إنقاذ رومي فورا من الدودة الجائعة. أعجبوا واشتركوا بالقناة. رومي في خطر، يجب أن ننقذها من الدودة الجائعة. لذلك نطلق الدرون فورا ونطير إلى رومي. صندوق الدودة الجائعة كان مقرفا حقا. وقد أكلنا حتى الديدان. ولقد أكلت ترابا زائدا. لكن رومي كان أيضا في الصندوق. هذا يعني أن لدينا الآن دليلا جيدا بأن رومي قريب. والوقت يضيق أكثر يا جماعة. زي ما تعلم من الرومي أكلتها الدودة الجائعة وهي الآن في بطن الدودة الجائعة. أنت تعلم بدون رومي لا صائدي شياطين كيبوب. والدودة الجائعة طولها 200 متر. 200 متر؟ بهذا الكبر؟ وهو بحجم نفق. تعرفون مدى استدارة النفق، وهو مستدير كذلك. لذا أكل رومي بسهولة بقضمة. إذا مشروع ساعده في بداية الفيديو ارسلوا انظر، هناك ميرا وزوي يبحثون عن رومي أيضا. يساعدونا ساعدونكم لإنقاذ رومي. والأروع، أنتم هنا على شرفة عالية ويمكنكم الإطلال من فوق. بهذا يرون الدودة أفضل بكثير من الأعلى. هذا يعني أن لدينا أنتم، بالإضافة إلينا نحن الاثنين وميرا وزوي. هذه علامة جيدة حقا أنهم يساعدونا في البحث عن رومي. مان. لا توقفوا، عليكم مشاهدة الفيديو كاملا. أنت وحدك من يستطيع إنقاذ رومي، أنت وحدك. لكن إن كانوا هناك فهذا يعني أن الدودة أيضا يجب أن تكون قريبة جدا. لا يمكننا تجاهل هذه الدودة الجائعة. الدودة الجائعة طولها 200 متر. لم أرى دودة كبيرة مثل هذه أبدا. انظر هناك. ماذا؟ لنقترب من المبنى. أظن أني رأيت انعكاسا بالزجاج. لقد تحرك شيء ما. رأيتموه أنتم؟ إن لم تروه أرجعوا. لم يظهر إلا لوهلة، لكن شيئا تحرك في هذا الكأس. مجرد سيارة، كانت سيارة حمراء، لم تكن الدودة الجائعة. ترونه في المرآة، كان أحمر، ظننتها دودة جائعة. وماذا لو كانت الدودة الجائعة في الأرض وليس في المنزل؟ علينا البحث أكثر. نعلم يقينا أن رومي أسر من الدودة الجائعة وأن وقتنا ينفد. علينا أن نسرع حقا لنجد الدودة الجائعة أخيرا. هيا نطير بهذا الشارع معكم، لعلنا نجد هذا الدود الجائع معكم. هناك الدودة الجائعة. وترون أثر المخاط الذي يتركه خلفه. شوفوا يا جماعة، شفتوا عم يزحف بعيد عنا. أنا سعيد، كدنا نجد رومي في بطنه. والشيء الجيد هو أنه لم يعد في الأرض بل هو فوقها. تتبع هذا الشارع الآن يا ريتم حلقنا فوق المبنى لاختصار للطريق، لعلنا نلحق بالدودة الجائعة. علينا فقط أن نتبع هذا الأثر اللزج. أثر المخاط؟ نعم، ها هي. لا، انتهت، لقد ولد. أين اختفى؟ ما لا تقل لي، عاد للأرض. ممكن، لقد رأيتموه يستطيع أن يفتح فتحة ويهبط في الأرض. لكن دروننا لا يطير تحت الأرض. نستمر، نبحث معكم عن رومي، لا تغادروا. ماذا يحدث للأرض؟ إنه هنا تحتنا، تحت الأرض. عاد ببساطة للزحف في الأرض. مثل سترينجر ثينكس، مثل مسلسل سترينجر ثينكس. معك حق تماما، لكن ما العمل الآن؟ لا يمكننا بالطبع أن نطير بالدرون تحت الأرض. إنه في عالم مقلوب، تحتنا تماما. أين نطير إن كان تحتنا؟ الدودة الجائعة تناديني. يمكنكم رؤيته، الدودة الجائعة تنادينا ويبدو جائعا. ردوا فورا، نريد أن نعرف ماذا يريد منا. Saya mendengar drone kalian berputar-putar di atas kepala saya. Dengungan frekuensi tinggi yang menjengkelkan ini, yang menembus tanah seperti pisau. Aku sudah cukup lama memperingatkan kalian. Kalian harus segera berhenti mengikutiku. Kalian benar-benar berpikir bisa memburuku. Kalian mengawasiku. Cacing lapar ini seolah aku mainan. Jika kalian tidak segera mematikan drone itu, selanjutnya aku akan melahap anjing kalian. Aku bisa menciumnya, napasnya yang hangat dan ketakutannya. Gastax persis di mana dia. Satu gigitan kecil, satu tegukan singkat, dan setelah itu aku akan menggali tanah sampai aku tepat di bawah kaki kalian. Lalu aku akan merobek bumi, menangkap kalian berdua dengan cakar kerongkonganku dan menarik kalian ke bawah bersamaku ke kedalaman, ke kegelapan, ke dalam perutku. Kalian tak bisa menghentikanku. Kalian tak bisa lolos dariku. Jadi hentikan mengejarku dengan dronemu. Tarik kembali, padamkan semua lampu dan biarkan aku sendiri atau aku akan datang dan menangkap kalian. أغلق الخط. الدودة الجائعة أغلق الخط. أنا خائف جدا من هذا الدود الجائع. كم كان غاضبا على الهاتف. لقد سمعتم ما قاله. قال أن نتوقف عن مطاردته بالطائرة المسيرة. لا يجوز أن ننقذ رومي بهذا، لكننا طبعا لا نفعل ذلك.
كلما قال لا نفعل سنفعله بالطبع لأنكم معنا هناك. معكم ولأجلكم سنظل نراقب الدودة الجائعة بالدرون. لذلك الرجاء الإعجاب الآن، فبإعجابك فقط يمكننا إنقاذ رومي من بطن الدودة الجائعة. لكنه أغلق الخط الآن، سيكون في الشارع مجددا. يجب أن نطلق الدرون بسرعة كبيرة. هذه فكرة جيدة جدا. نحن نلاحق الدودة الجائعة بهذه الدرون. سنلاحق الدودة الجائعة بطائرتنا المسيرة لرومي بالطبع. بالضبط، لأن الدودة الجائعة منعتنا من تتبعها. نتبعها أكثر. معكم، لذلك ضعوا إعجابا آخر وسننقذ رومي معا. ادخل الأسفل في الحقل. شلون ذلك؟ هناك دائرة في الحقل. هذا يبدو غريبا جدا. في كل مكان عشب، لكن في المنتصف شيء مختلف. هناك مدخل، ترون هناك غطاء بلوعة. ربما ننزل للدودة الجائعة. ربما هذا ثقب كبير. حجروا على البالوعة. هذا يعني المدخل مسدود بسبب صخرة عملاقة، ولا يمكننا للأسف إزاحتها بدروننا. لا نستفيد من هذا المدخل، لكن الجيد أن الدودة لا تخرج منا. أطير الآن حول المدخل. تشوفون بشكل واضح جدا أنه هنا مدخلا للعالم السفلي، لكن لابد أن أحدهم وضع الحجر بالضبط على هذا الثقب. شو؟ الدودة الجائعة بالطبع لا تريدنا في بيتها الآن. بالطبع، يريد أن يكون بمفرده في الأرض مع رومي. هذا صحيح، نحن على وشك الاكتشاف. دروننا في مكانه الصحيح. أعتقد أيضا أن الدودة الجائعة في هذا الحقل بالذات. سنواصل، فلا تغلقوا. اشتركوا في قناتنا، الاشتراك مجاني بالكامل. أوه لا، ما هذا؟ هنا الدودة، ترونها يا أصدقاء في الحقل. والآن سترون كم حجم هذه الدودة الجائعة. بالضبط 238 مترا طولا، تقريبا بحجم الحقل كله. والقطر سميك مثل النفق. أنا مرعوب من الدودة. كيف سننقذ رومي؟ نطير قدما. علينا إيجاد مدخل، علينا محاولة الدخول تحته. هل تظن أن هناك حفرا أخرى في الحقل لنسقط فيها؟ هنا الدوار في الشارع، لا مدخل للأسف. لا، لكن ربما مدخل بالحقل بالضبط حيث تتجه. صحيح، ترون غطاء بلوعة هنا، والبلوعة ربما مفتوحة. علينا فقط الاقتراب. سنطير للبالوعة الآن، آمل أن يكون هناك لننقذ رومي. أو لا، شوف غطاء البالوعة، يبدو أنه مغلق. لكن هل تلاحظ شيئا؟ لا يوجد أحد هنا على الإطلاق. لكنها تربة، تبدو تربة طازجة. يعني الدودة الجائعة حصنت منزلها لكي لا يدخل أي شخص غريب. هل أغلقت هذا الحقل حتى لا نستطيع إنقاذ رومي؟ نحن نسير على هذا الطريق الريفي لأنه معبد ومرصوف حديثا. ربما نجد مدخلا آخر. لدي شعور جيد. هنا غطاء بلوعة آخر. أجل، يوجد شيء ما. انظروا يا أصدقاء، هذه المرة الغطاء مربع، لكن طائرتنا المسيرة لن تمر منه أبدا. لكن هذه فتحات تهوية، ثقوب هوائية. هذا يعني تحت هذا الحقل يتلوى الدود الجائع. وهناك بالضبط تكمن المشكلة. هناك ثقب. أصدقائي، هل ترون الحفرة؟ لا. رومي، إنها رومي. يا إلهي، لقد نجت من الدودة الجائعة. لكنها لا تخرج. هذا يعني أنها الآن محبوسة تحت الأرض. نجت من الدودة الجائعة. هل رأيتم رومي للتو؟ لقد لوحت وتجلس في هذه الحفرة الصغيرة الضيقة. أنا مرتاح قليلا. بفضل إعجاباتكم ومساعدتكم تمكنت رومي من تحرير نفسها من بطن الدودة الجائعة. والآن لدينا فرصة لإنقاذ رومي حقا. علينا الآن فقط أن نجد مدخلا لهذا الحقل تحت الأرض، أو نأمل فقط أن تخرج رومي بطريقة ما ثم نحضرها إلينا. انظر، هناك لافتة أخرى في الشارع، غريب للغاية. وكان هناك ثقب آخر، لكن هذا أغلق مرة أخرى. كيف لا ترون؟ هناك خرسانة طازجة حول الحفرة. عليه لافتة صريحة، لا يمكننا فعل شيء. وشوفوا، خلف اللافتة برج ضخم. طبعا، لماذا برج ضخم؟ هل أطير فوق؟ فكرة جيدة، ربما نرى أفضل من الأعلى. أرونا على يسار هذه اللافتة الحمراء يوجد برج ضخم. إنه حقا بحجم الدودة تقريبا. ترونه، سأقترب. يا ويلي، ما هذا؟ هذا عمود كهربائي. لكن هذا يعني نصنع به كهرباء. هذا عمود كهرباء، وبهذا يزود كهفه بالطاقة. هل لديه ضوء حتى تحت الأرض؟ ربما ليس لديه ضوء فقط، بل يوتيوب وإنترنت وتلفاز. طبعا، يشاهد مقاطع كيفن وفليكسي أيضا. يشاهد فيديوهاتنا مثلكم. لكن هذا يعني يجب أن يكون بالأسفل متاهة ضخمة يتحرك فيها الدود، ويمكنكم رؤيتها. الكابلات كلها تمتد لعدة كيلومترات. أعتقد أننا وجدنا بيته. هذا يعني أن علينا فقط الدخول وإنقاذ رومي، أو أن رومي ستخرج بطريقة ما. لقد تمكنت من تحرير نفسها بالفعل، لكنني لا أعرف كيف. ماذا يحدث للأرض؟ عدتم ترون الأرض يا جماعة. الدودة تحتنا. أظن أن الدودة غاضبة لأننا ما زلنا نلاحقها بالدرون. الدودة جائعة. بالطبع، الآن يريد أكل طائرتنا ثم يأتينا. سمعنا ذلك. أراد أكل كلبنا. نعم بالضبط، لقد استهدفنا الآن.
يا جماعة لقد أكل رومي، لكن رومي استطاعت أن تهرب. يريد أن يأكل كلبنا لكنه لم يأكله بعد، والآن يريد أن يأكلنا. ماذا نفعل؟ هل نواصل الطيران؟ إذا ما حطيتوا لايك على هالفيديو الدودة الجوعانة رح تاكلكم كمان. لا، ما بدنا كلنا هيك، بس رح نقدر سوا معكم ننقذ رومي. شوفوا هون في خزان مي، من هون بياخد مشروباته. طبعا دودة جائعة تحتاج شيئا لتشربه، يدعى دودة عطشانة. بالطبع، لذا لديه ماء هنا يمكنكم رؤيته، وليست قنينة صغيرة بل بهذا الكبر. خزان ماء بسعة 5000 لتر. الدودة الجائعة مجنونة حقا. الدودة كبيرة، تحتاج ماء كثيرا. تعرف ما لم نفعله بعد؟ يجب أن نطير للجانب الآخر من الحقل. هل بقي شيء؟ ربما يوجد مدخل لكهف الدودة من الجهة الأخرى. هذه فكرة جيدة. ماذا بعد؟ سنطير معا الآن. سنضع التعليق. سأصعد الآن بالطائرة المسيرة عاليا جدا لنحصل على نظرة أفضل. ربما خرجت رومي وهي بالخارج منذ زمن. انظروا للجانب الآخر، سترونه هناك حيث يبدأ للشارع. هذا مدخل أيضا. نعم، هذا يبدو شيقا جدا. قد تكون الدودة الجائعة هناك. من هذا الحقل المشرق إلى الأخضر طريق وحيد. لابد من مدخل، أنا متأكد. أجاب معكم الآن لإنقاذ رومي. إفاز من نخرجها من الكهف، أعلم أننا سننجح. والآن فورا اتركوا إعجابا وشاهدوا الفيديو للنهاية، لن يستغرق الأمر طويلا. انتبه كيف تطير، الصخرة ما زالت. دون به خلل. ماذا يحدث للطائرة المسيرة؟ لنا ميرا فيديو وسنشاهده الآن معكم. ها هي ميرا، لقد تم القبض علي من قبل ستيل أبرين رود، ويجب أن أقرأ لكم هذا النص. يريدون منكم أن تبحثوا عني. من فضلكم انظروا إلى خريطتكم لتعرفوا أين يحتجزونني. أنا بالتأكيد في أحد الأماكن ال5. أرجوكم، أحتاج إلى مساعدتكم. لا أعرف كم من الوقت يمكنني أن أتحمل هذا. لقد سمعتم ميرا، إنها محتجزة من قبل ستيلر برين رود، ويمكن أن تكون في 5 أماكن إجمالا. على سبيل المثال، يمكن أن تكون ميرا هنا في ناطحة السحاب، لكنها محروسة من قبل سباغيتي توليتي ولا إيسوكس كولا. أو قد تكون ميرا هنا في موقف السيارات، لكن هنا يقف ستروبري إليفانت. وفي بيت الشجرة في الحديقة يوجد تشوب سهور ويراقب ميرا عن كثب. يمكن أن تكون ميرا هنا في المطار، لكن الطائرة لا يمكنها الإقلاع بسبب هوت سبوت. إنه يعطل إشارة الراديو. هنا في الأسفل عند محطة الإطفاء يجلس الكرسي الأخضر كاكير كوركوا. نحن نراقب اليوم جميع الأماكن ال5 بطائرتنا بدون طيار، وننقذ ميرا من الشرير ستيلر برين رود. لذلك اتركوا إعجابا الآن وشاهدوا الفيديو حتى النهاية. إذا لم تشاهدوا الفيديو حتى النهاية لا يمكننا إنقاذ ميرا. من الأفضل أن نطير بطائرتنا بدون طيار أولا إلى المطار وننقذ ميرا. لا يجب علينا فعل ذلك بأي حال. هناك يجلس بوت هوت سبوت ويعطل إشاراتنا اللاسلكية، ثم نطير الآن مباشرة إلى مقر ستيلر برين رود. ولأن المنزل كبير جدا يمكن لميرا أن تختبئ هناك بشكل جيد. لا نضيع الوقت ونبدأ طائرتنا بدون طيار في 3 2 1. نحن الآن مع طائرتنا بدون طيار هنا عند المبنى العالي، وأنتم تعرفون أن ميرا من كيب اوف ديمون هانترز قد اختطفت. أهو من ستيلر برين رود، لكننا لا نعرف أين توجد ميرا. لهذا السبب نقوم الآن بالتحليق فوق المنطقة بأكملها. نأمل أن نجد ميرا. إذا كنا محظوظين سنجد ميرا مباشرة عند المبنى العالي. لا يمكننا إلا أن نأمل. هناك سباغيتي توالتي ولا إيسوكس كولا. أعتقد أن هذا علامة جيدة إذا كانوا بالضبط عند المبنى العالي. الاثنان من ستيلر برين رود، لكنكم رأيتم كانوا يراقبون المدخل عند الشرفة. هذا يعني أننا لا نستطيع الطيران إلى الداخل، لكن يمكننا الطيران حول المبنى العالي. ربما نجد مدخلا آخر. لم تكذب خريطتنا، لا أد رأيتم. على الخريطة كانت لا إيسوكسي كولا، البيت الخشبي الصغير وسباغيتي توالتي. هذه هي المرحاض حيث يوجد سباغيتي. هل يجب أن نطير إلى السطح؟ ربما ندخل إلى البيت من السطح. هناك أيضا ماذا يحدث للطائرة بدون طيار؟ أنتم ترون صورتنا تومض وتومض. يا جماعة لا يجب عليكم إيقاف للمشاهدة بأي حال. اتركوا إعجابا الآن واشتركوا في قناتنا لأن الاشتراك مجاني تماما. من فضلكم اتركوا إعجابا أيضا لميرا. يجب أن ننقذها، لكن ماذا يجب أن نفعل الآن؟ لا يمكننا الطيران بهذه الطريقة. ترون ذلك يا جماعة؟ أنا أطير فوق السطح بالكامل. ربما نجد نقطة اتصال في مكان ما. أوه لا، هناك نقطة اتصال بالضبط على السطح، وهو يبحث عن شبكة واي فاي ويعطل إشارة التحكم في الطائرة بدون طيار. يجب أن يتوقف عن البحث عن هذه الشبكة حتى نتمكن من الطيران بطائرتنا بدون طيار بشكل طبيعي مرة أخرى. نحن نطير الآن بعيدا عن السطح. نحن نبحث في مكان آخر عن مدخل إلى مقر ستيلر برين رود، وقد وجدنا بالفعل 3 أماكن بالضبط عند المبنى العالي. الاحتمال أن تكون ميرا محتجزة هناك كبير جدا، ربما يكون 90% أو أكثر. لذلك يجب عليكم مشاهدة الفيديو حتى النهاية. ونحن نطير الآن نحو المبنى العالي. هل تفهم؟ ويمكنكم رؤيته. أصدقائي، الإشارة اختفت مرة أخرى. لقد تخلصنا من بوت هوت سبوت. أليس هناك مدخل آخر في الأسفل؟ ما هذا الذي على الأرض؟
أو ما هذه النوافذ؟ لا أعرف. على أي حال هناك بالفعل مدخل هنا، سنطير إلى هناك معكم. علينا الدخول إلى هذا المبنى، إلى هذا البرج. ربما يكون الباب مفتوحا. هذه فكرة جيدة جدا. ميرا، نحن قادمون. يا جماعة، نحن نبحث الآن عن ميرا من أجلكم وسنجدها معكم. لا، هناك شوب سحور وفيه هذا يعني أن الاثنين يحرسون هذا المدخل. لا يمكننا الدخول. وعلى سطح سبوت هوت سبوت مات ما يمكننا الدخول إلى هذا المبنى، وسباقية تويلبي على الجانب الآخر. شيش هذا؟ نتلقى مكالمة. إنها ميرا التي تتصل بنا. يجب أن نرد فورا. أريد بشدة أن أعرف ما الذي تريد أن تقوله لنا. ها هي ميرا. لا يجب أن نضيع المزيد من الوقت. قضبان ستيل أبرين ما زالت تمسكني، وقد قرروا أن يلعبوا لعبة قاسية معكم. عليكم الإجابة على اختبار كل سؤال. إذا أجبتم بشكل صحيح سيقدمون دليلاً جديداً عن مكان احتجازي. ركزوا، كل إجابة مهمة. كل ثانية تمر تجعل الأمر أكثر خطورة بالنسبة لي. أسمع خطواتهم يهمسون بشيء ما عن الاختبار التالي. من فضلكم شاركوا وابذلوا قصارى جهدكم. جزيلاً لكويز بليتز على هذه المسابقة الرائعة. ستيلر برين رود تيبل شيت شانتات. لقد سمعتم ميرا. إذا اجتزنا هذا الاختبار بدون أخطاء سنحصل على تلميح عن مكان احتجاز ستيلر برين رود لميرا. على ماذا ننتظر؟ لنلعب هذا الاختبار أخيرا. لقد سمعتم ميرا. يجب أن نجيب على جميع أسئلة هذا الاختبار بليتز بشكل صحيح. كل شخصية من ستيلر برين رود ستختبئ هنا وعلينا اكتشافها. نبدأ بالمستوى السهل. لديه سيوف في يده. هذا هو كابتشينو أساسينو. أنتم ترونه 100%. إذا كنتم تريدون المشاركة في التخمين اكتبوا في التعليقات أو اتركوا إعجابا. يا رجل، نعم، لقد اجتزناها. يمكنكم رؤيته. لقد فزنا بالمسابقة بدون أخطاء. ثم يجب علينا الآن العودة إلى الخريطة واستلام تلميحنا. ممتاز، وأنتم ستأتون معنا. هذا يجب أن يكون تلميحنا. هل يمكنكم رؤية ذلك؟ ذهبت ميرا إلى موقف السيارات. قبل ذلك كانت ميرا هنا في الأعلى، وكل هذا حققناه فقط لأنكم كنتم نشيطين في إعطاء الإعجابات. وستشاهدون هذا الفيديو حتى النهاية. على ماذا ننتظر؟ في موقف السيارات يوجد فقط الفيل الفراولة، وأمام الفيل الفراولة ليس لدينا أي فكرة. لذلك سنطير بطائرتنا بدون طيار مباشرة إلى موقف السيارات. نحن الآن هنا عند موقف السيارات، وقد رأيتم ذلك على طائرتنا بدون طيار. هنا يبدو أن ميرا موجودة وقد فزنا في المسابقة، لذا يعني ذلك أن هذا هو دليلنا. أنا متحمس جدا لمعرفة ما إذا كنا سنجد ميرا من كيبوب ديمون هانترز هنا الآن. لا، هناك بوت هوت سبوت. كانت هذه فخا. نعم، كنت محقا. هذا فخ. انظروا ماذا يحدث لطائرتنا بدون طيار. بسرعة لا توبط، ولا أستطيع التحكم في الطائرة بدون طيار بسهولة. هذا يعني أن ميرا ليست هنا على الإطلاق، وستايلا برينورد كذبت علينا. لقد اجتزنا الاختبار بدون أخطاء وهم يكذبون علينا ببساطة. نحن نطير إلى موقف السيارات، وماذا يحدث؟ إنه فقط ينتظرنا بوت هوت سبوت. جهاز التحكم عن بعد لدي لا يعمل بشكل صحيح. لا أستطيع الطيران للأمام. الآن عاد للعمل. يجب علينا الخروج من موقف السيارات. أصدقائي، إذا بقينا هنا فإن طائرتنا بدون طيار ستتحطم في النهاية، لأن بوت هوت سبوت يرسل إشارات لاسلكية طوال الوقت. لذلك يا جماعة اتركوا الآن جميعا إعجابا لكي نخرج من هذا الموقف المخيف. شاهدوا حتى النهاية. نحن بحاجة إلى دعمكم. لا تغلقوا الآن. الفيديو لن يستمر طويلا. اصبر من أجلنا. لكن هذا يعني أن ميرا ليست هناك على الإطلاق. ماذا يجب أن نفعل الآن؟ سنطير بعيدا بسرعة من هنا. علينا إنقاذ طائرتنا بدون طيار. إشارات التشويش سيئة للغاية. الشيء الجيد هو أن هناك أماكن أخرى على خريطتنا. إذا دعونا نذهب الآن إلى الخريطة ونبحث عن مكان جديد نحبه جميعا. عند موقف السيارات كان هناك فقط نقطة الاتصال سيئة، وقد كادت أن تدمر طائرتنا بدون طيار. لحسن الحظ تمكنا من الهروب وإنقاذ طائرتنا. ثم نطير معكم الآن مباشرة إلى الحديقة ونلقي نظرة على بيت الشجرة. هناك فقط عمل خنزير، ونحن لا نخاف منه على الإطلاق.